سلام بنات، غادي نشارك معكم vlog خفيف ظريف ديال pique-nique اللي درنا نهار الحد لواحد المدينة قريبه لاضنا ب 50 كيلومتر، فيها غابه كطلع البحر. نخليكم معايا تشوفوا معايا ال vlog. وصلنا بكري باش لقينا طبيله هكا حيت تكون الدنيا عامرة. المهم هذا هو الفطور اللي وجدنا، شلاضه، البصله، الفلفله والكبده مشوية، لحقاش من عادات اضانا والنواحي ديالها الكبده كيفطروا بها نهار الحد، ما تياكلوهاش مع الغداء. واتاي التركي راه كيطيب. فهاد اللعيبة اللي غتشوفوها معايا راه عندنا بحالها في المغرب، الاسواق في داك القهاوي يعني الشعبية، القهاوي اللي كيديروا اتاي خاصين باتاي. Hayat yaşamaya değer diyorlar ya. Her yer deprem. ومن بعد شربنا اتاي تركي. انا ضروري كندير فيه النعناع باش يجيني بحال الاتاي ديال المغرب مع كيكة.